جروب نمبر 1 diluted HCl جروب. الجروب دي بتحتوي CO3 نيجاتيف نيجاتيف ودي اسمها كربونات، وأيضا بتحتوي HCO3 نيجاتيف ودي اسمها باي كربونات، وكمان بتحتوي ال SO3 نيجاتيف نيجاتيف اسمها سلفايد، وال S نيجاتيف نيجاتيف ودي اسمها سلفايد، وال S2O3 نيجاتيف نيجاتيف اسمها ثايوسلفيت، وال NO2 نيجاتيف ودي اسمها نيترايت. نبدأ الأول مع الراديكال نمبر 1 اللي هو كربونات، وهنتعلم مع بعض ازاي نعمل detection of carbonate ions اللي هي CO3 نيجاتيف نيجاتيف. هنحتاج لكده main experiment، وأيضا هنحتاج confirmatory test. المين اكسبيرمنت بنجيب فيها السوليد سولت، يعني هنجيب سولت نفترض ان فيه كربونات وليكن صوديوم كربونات، هنجيبه سوليد ونضيف عليه diluted HCl تدريجيا. في الحالة دي نتوقع الناتج بسهولة جدا. ال Na من السولت هياخد ال Cl من الأسيد ويكون صوديوم كلورايد، وده aqueous salt solution أو aqueous salt solution، وهيخرج الكربون دايوكسيد جاز أثناء التجربة. شوية وهنعرف الكربون دايوكسيد جاز خرج ازاي. الكربون دايوكسيد جاز هنمرره من خلال التيوب اللي قدامنا دي على بيكر تاني أو تيست تيوب أوسع شوية فيها لايم ووتر، السيمبلز بتاعته كالسيوم هيدروكسيد أو CaOH باي 2. لو الكربون دايوكسيد اتفاعل مع اللايم ووتر وتحول لتربد أو ميلكي كولر، ده معناه فعلا ان المادة او السولت اللي معانا بيحتوي على راديكال اسمه كربونات اللي هو CO3. يأكد الكلام ده الايكويشنز. طبعا في التجربة قدامنا اللون الابيض اللي هو التربد او الميلك ده عبارة عن كالسيوم كربونات. نشوف مع بعض الايكويشنز. الايكويشن بتقول ان انت حطيت الصوديوم كربونات اللي هو ال Na2CO3 بلس الهيدروكلوريك اسيد، فطبيعي احنا ممكن نتوقع الناتج ال Na من السولت اخدت ال Cl من الاسيد وطلعت لنا صوديوم كلورايد. ال CO3 نيجاتيف من السولت سحبت ال 2H بوزيتيف من الاسيد وكونت ال H2O والكربون دايوكسيد جاز ايفولفد. هنا تيجي فكرة ان ال HCl more stable عن الاسيد بتاع الكربونات. طب فين الكلام اللي احنا قلناه ده؟ ارجع معايا ثانية كده. ال CO3 لما خدت ال 2H كونت اسيد السيمبلز بتاعته H2CO3. الاسيد ده less stable. يعني ايه less stable؟ يعني بيتفكك لووتر وكربون دايوكسيد. يبقى فعلا ال HCl طرد ال CO3 in form of less stable acid اسمه كربونيك اسيد H2O3. ال H2O3 بدورها اتفككت ل H2O وكربون دايوكسيد زي ما الايكويشن بتقول. الكربون دايوكسيد مر على اللايم ووتر اللي هي الكالسيوم هيدروكسيد وراح مكون تربد او ميلكي كولر من مادة الكالسيوم كربونات. تمام. الكلام ده يحصل لو الكربون دايوكسيد مر for short time، يعني لو مررناه لمدة قصيرة. طيب لو مررنا الكربون دايوكسيد في السوليوشن واستمرينا بقى وزادت مننا وبقت لونج تايم، في الحالة دي التربد او الميلكي كولر ديسابير. ليه؟ علشان الكربون دايوكسيد لما مر على الكالسيوم كربونات اللي هي التربد او الميلكي كولر في وجود المية اتحولت لكالسيوم باي كربونات، علشان كده اللون اختفى. يبقى من هنا نفهم ان الكالسيوم كربونات دي مادة مش بتدوب في المية، ولكن البديل ليها اللي بيخليها تدوب ان احنا نحولها لكالسيوم باي كربونات. ده كان بالنسبة للمين اكسبيرمنت. طيب هنا النتائج بتاعتي جاس كربون دايوكسيد جاس، وارد جدا ملحقش الكربون دايوكسيد جاس وهو بيخرج، فعلشان كده هنعمل كونفيرماتوري تيست. هناخد سامبل تانية من نفس السولت اللي هو الصوديوم كربونات، بس المرة دي هنجيبه aqueous يعني دايب في مية، وهنضيف له رياجنت تاني اسمه مغنيسيوم سلفيت برضو aqueous، وهنضيفهم على بعض تدريجيا.
إذا شفنا أو النتيجة بتاعتنا اتكون فيها وايت بريسيبيتيت من المغنيسيوم كربونيت on cold على البارد، الكلام ده يدل إن الراديكال اللي معانا CO3 نيجاتيف اللي هي الكربونيت. برضو يؤكد المعلومة دي الإيكويشنز. طيب الإيكويشن بتيجي من التجربة كانت بتقول إيه؟ صوديوم كربونيت هنخلط عليه مغنيسيوم سلفيت، صح؟ بالظبط كده. فتظهر المعادلة كالتالي. نشرح المعادلة. ال Na من السولت سولوشن اللي هو الصوديوم كربونيت هياخد ال SO4 من المغنيسيوم سلفيت ويكون صوديوم سلفيت. ال CO3 نيجاتيف من الصوديوم كربونيت هتسحب ال Mg من المغنيسيوم سلفيت ويكون مغنيسيوم كربونيت. وهنا المغنيسيوم كربونيت مكتوب تحتيها اس صغيرة كده، ده دليل ان هي بريسيبيتيتد، ان هي مترسبة، وطبعا لونها وايت زي ما التجربة فوق قالت. المغنيسيوم كربونيت ده ما بيدوبش في المية بدليل ان هو سوليد. طيب هو لوحده يعني اي حد تاني كربونيت بيدوب في المية؟ لا، الحقيقة ان all carbonate salts يعني كل الاملاح اللي فيها CO3 are insoluble water، وبالتحديد الميتالز عامة الحاجات دي مش بتدوب في المية كويس except 3 salts هما صوديوم كربونيت اللي هي Na2CO3 وبوتاسيوم كربونيت اللي هي K2CO3 وامونيوم كربونيت اللي هي ال NH42CO3. الحاجات دي بتدوب في المية. طيب ولكن بقية الكربونيتس insoluble مش بيدوبوا. طب ندوبهم فين؟ but soluble in acid، ندوبهم في acids زي ال HCl زي ال H2SO4 وهكذا. يعني ممكن نجرب مثال المغنيسيوم كربونيت اللي ما دابش فوق ده، ناخده نضيفه في ال HCl هيدوب ويتحول لمغنيسيوم كلورايد وووتر وكربون داي اوكسيد. ده كان الديتكشن عن الكربونيت ايونز. نمبر 2 detection of bicarbonate ions اللي هي ال HCO3. هنكشف عنها برضو، هنحتاج main experiment وايضا هنحتاج confirmatory test. المين experiment برضو هنجيب السوليد سولت وليكن صوديوم بايكربونيت وهنخلط او هنضيف عليه تدريجيا diluted HCl شوية شوية لحد ما يحصل الرياكشن ونستنى النتيجة. برضو المتوقع هنا ان ال Na من السولت ياخد ال Cl ويكون صوديوم كلورايد، وايضا السولت ده بيحتوي بايكربونات فوارد ان هو يطلع كربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد مش هنشوفه فهنمرره تاني على لايم ووتر زي ما عملنا في التجربة اللي فاتت، يقوم يعكر اللايم ووتر بالشكل ده. اللايم ووتر ما ننساش ان هي كالسيوم هيدروكسيد CaOH باي 2. برضو هيتكون هنا تربد او ميلكي كولر، بس بشرط الكربون دايوكسيد يمر فور شورت تايم، لان اتفقنا لو لونج تايم هيتحول البريسيبيتيت او الميلكي كولر لكولرلس ديو تو فورميشن كالسيوم بايكربونات، زي ما هنأكد الكلام ده مرة تانية بالمعادلات. نشوف الايكويشنز. الصوديوم بايكربونات مع الدايليوتد HCl، ال Na هياخد ال Cl ويطلع صوديوم كلورايد زي ما احنا شايفين، وال HCO3 هتسحب ال H بوزيتيف من الاسيد ويتكون برضو كربونيك اسيد اللي هو الليس ستيبل اللي ال HCl قدر يطرده. فطبعا علشان ال H2CO3 ليس ستيبل يعني هيتفكك لووتر وكربون دايوكسيد جاس ايفولفد. الكربون دايوكسيد جاس اللي هو ايفولفد ده متفقين من شوية انه هيعدي على اللايم ووتر اللي هي الكالسيوم هيدروكسيد فور شورت تايم ويحولها لكالسيوم كربونيت اللي هو ميلكي كولر بلس الووتر. قلنا لو لونج تايم يعني في اكسس CO2 هيمر على الكالسيوم كربونيت اللي هو في المية ده وهيتحول لكالسيوم بايكربونات فاللون يختفي. فكون حريص جدا ان الكربون دايوكسيد نمرره على اللايم ووتر فور ايه شورت تايم علشان نشوف النتيجة. الكونفيرماتوري تيست هناخد برضو عينة من نفس السولت او سامبل تانية من نفس السولت اللي هو صوديوم بايكربونات، بس المرة دي هناخدها
aqueous، يعني هندوبها في مية. طيب ليه هناخد المرة دي الصوديوم كربونيت في مية زي ما عملنا في التجربة اللي فاتت؟ علشان هنضيف عليها سولت سولين تاني او سولت سوليوشن تاني اسمه مغنيسيوم سلفيت. يفهمنا هنا ان لما بضيف سولت على سولت علشان يحصل بينهم رياكشن يفضل يكون الاتنين في صورة aqueous. طيب نمرر المغنيسيوم سلفيت على الصوديوم باي كربونات، برضو المتوقع هنعمل دبل سبستيتيوشن، ال Na هتسحب ال SO4 ويكون صوديوم سلفيت ده يبقى اكوس، وال Mg هتسحب ال HCO3 ويكون مغنيسيوم باي كربونات، وطبعا دي سوليبل مش راسب. هنضطر نعمل هيتنج علشان يتكون البريسيبيتيت. افتر هيتنج هيتكون بريسيبيتيت من المغنيسيوم كربونات اللي هي ال MgCO3 ودي لونها وايت. يأكد الكلام ده الايكويشنز بتاعتنا. طيب الايكويشنز من البداية من اول الاكسبيرمنت، ال NaHCO3 مظبوط مع المغنيسيوم سلفيت هيطلع صوديوم سلفيت ومغنيسيوم كربونات. نشرح الكلام ده. ال Na من السولت يسحب ال SO4 من المغنيسيوم سلفيت ويدينا بعد السهم صوديوم سلفيت. بعد كده ال HCO3 من السولت هيسحب ال Mg من السولت التاني اللي هو السولت سولوشن اللي هو الرياجنت ويكون مغنيسيوم باي كربونات. المغنيسيوم باي كربونات سوليبل، وهنا نقدر نقول ان كل الباي كربونات سولتس مالها سوليبل ان ووتر. هناخد بقى المغنيسيوم باي كربونات لوحدها كده ونعمل لها هيتنج. لو اتكون وايت بريسبتيت يبقى فعلا المادة دي فيها باي كربونات، فهيتكون المغنيسيوم كربونات وكربون دايوكسيد جاس ايفولفد ومين والمية. طيب برضو المغنيسيوم كربونات لو احنا هنرخم على بعض وبنقول ان هو مش بيدوب في المية فنقدر ندوبه في الاسيد، فنكرر نفس المعادلة اللي قلناها من شوية. واخيرا المعلومة بتقول ان all bicarbonate salts are soluble water، يعني بيدوبوا في المية، يعني انت مش محتاج تدوب المغنيسيوم باي كربونات في اسيد لان هو اوريدي بيكون دايب في المية. تالت ايون هنكشف عنه هو سلفايت ايونز. detection of sulfite ions اللي هي ال SO3 نيجاتيف. زي ما اتكلمنا قبل كده برضو